العرض ده للعرايس وتجار وتجار الاونلاين، عرض ال 45 جنيه عند فوزي مصطفى النهارده، تشكيل جبار من شغل اللانجري للعرايس على 45 جنيه، ومش حاجات شعبي لا، حاجات نص لوكس، وعنده شغل لوكس وعنده عبايات زبده النهارده ابو 45، هتلاقي فيه بيجامه، هتلاقي فيه ووت شورت، هتلاقي فيه جيبه بالطب، هتلاقي فيه لانجري مقاسات عاديه وخاصه، عندنا تشكيل حلو جدا من الشغل الزبده، عندنا كمان اطقم العروسه بتاعت الدخله سواء الابيض او الالوان لحد الست قطع والثمان قطع هتلاقيها موجوده هناك، بدل الرأس كلها موحد سعرها اي بدله ب 160 جنيه، وده عرض مش هتلاقيه في اي مكان تاني، عندنا شحن كل المحافظات اللي بتشوفوه ده كله على 45 جنيه، كل اللي ماسكاه في ايدي ده ب 45 جنيه، ما عدا بقى الحاجات اللي انتوا شايفينها بتاع العرايس دي اسعار تانيه هتسمعوها معانا في الفيديو، زي ما قلت لكم التشكيل جبار، عنده مقاسات عاديه وخاصه، الارقام موجوده على الشاشه والعنوان متصور في نهايه الفيديو، على بركه الله نبدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. ازيك يا معتز الاول؟ عامل ايه؟ احنا موجودين فين؟ رحمن البازار على مكتب فوزي مصطفى الدور الثالث. الدور الثالث، هنبدا اسعارنا من كام النهارده؟ 45. ده معانا ب 45 جنيه، لانجري ب 45 جنيه. حلو. طبقتين ب 45 جنيه، ده يا بلاش. تسلم ايدك، تمام، بدانا ب 45. بص اللي جاي برضه. في تشكيله بقى 45 كتير يا معتز. يعني اغلب الشغل هنا 45 كتير جدا. تمام، هنشوف نكمل معانا. ده زبده ده. لا ده خمس سنوات كريم. تمام، على خمسه وكام؟ 45 جنيه، كل ده ب 45 جنيه، تسلم. بصوا معانا ده برده. ده كاشلوس. ب 45 برده؟ 45 برده. ايه الجمال ده؟ بصوا كل ده ب 45 جنيه النهارده. حلو ده على 45 جنيه، تسلم، تمام. ده حاجه زي كده لانجري تايجر. لانجري تايجر. شفتوها؟ بصوا اهو، ده صورته ب 45 جنيه يا جماعه. بصوا الجمال. حلو ده. الاكس من ورا ب 45 جنيه النهارده. كل ده على 45. كل ب 45. احنا عندنا موديلات كتير جدا 45. بصوا كده، انا عايزه اوريكم، بصوا الشغل ده كله 45 جنيه، اي حاجه من هنا ب 45، يمكن انا جايبه لكم بس عينه من الشغل. بصوا كده، ده برده على 45 جنيه. تمام. ده زبده. ده زبده يا جماعه ب 45 جنيه. تسلم ايدك، تمام. اي موديل بالوانه، كل اللي بنشوفه ده معتز بالوانه. تمام. بصوا ده برده. تمام، حلو ده والله. ده معانا النهارده ب 45 جنيه، حته فخامه. يلبس مقاسات كبيره يا جماعه على 45 جنيه. تسلم ايدك، تمام. باور دي خامه جديده؟ دي خامه شيفون. شيفون، عامله زي الشيفون. تسلم، تسلم. بصوا معاه البنش بتاعها. حلوه دي. ده الظهر مفتوح ويلبس برده معانا مقاس كبير ب 45 جنيه. حلو على 45 جنيه، والله يا بلاش ب 45 جنيه. حتت بالبنش شكلها قمر ب 45 جنيه. كل الشغل ده بالوان، والشحن عندنا من قد ايه يا معتز؟ من 20 قطعة. ليه كده؟ عشان بقى مصاريف الشحن. بصوا ب 45 جنيه يا جماعه، حلوه. تمام، حلو. طب خليها 12 دست. ماشي، خليها 12 قطعة دستة مشكلة، تشحن لكم بالقطع عادي، سواء بقى ب 45، وفي أسعار تانية أغلى من 45، يعني كل حاجة موجودة. إيه ده؟ عليها عرض 45 برضه. تلات قطع، ده روب، خليه كده في جنب معانا. آه بالشورت، حلو والله. بالطب، هاتهم لي معلش، تعرف تمسكهم لي التلاتة مع بعض كده؟ بصوا كده، ده طقم تلات قطع، طب بالهوت شورت بالروب ب 45 جنيه. يا بلاش والله العظيم، حلو قوي. وبرده الوانه متاحه معانا، في الوان منه كتير. تمام. ده برده عليه عرض روب قميص. ده برده روب القميص بتاعه. دخنته برده ايه؟ نفس الكريب. الكريب بس مش كريب من اللي هو التقيل بتاع العبايات، لا ده حته شفاف اهو. ادي قطعه والقميص بتاعه برده، كل ده ب 45 جنيه. روب بالقميص بتاعه يا جماعه على 45 جنيه. طب والله حلو، حلو قوي على 45 جنيه قطعتين. في تاني معانا؟ ده شبك تلات قطع. بصوا الصوره بتاعته اهي يا جماعه، تلات قطع ب 45 جنيه. البنش وايه؟ خلينا الطب في ايده وفرد لنا معاك برضو الروب. طقم تلات قطع، طب بالجيبه بالهوت شورت بتاعه. لا بالاندر. بالاندر، تمام، ب 45 جنيه. تمام، على 45 جنيه تلات قطع. تسلم ايدك، تمام، حلو العرض. بصوا معانا حته زي كده برده ب 45 جنيه. حلوه دي على 45 جنيه. ده زبده دي ولا ايه؟ زبده. زبده.
حلوه دي النهارده ب 45 جنيه و 45 جنيه حاجه حلوه برده مش شعبي قوي هي نص لوكس لا لا حلوه نص لوكس يا جماعه ب 45 جنيه بص دي برده اهي ب 45 كل دي عروض 45 جنيه النهارده دي رقبه حلوه رقبه 45 جنيه حلوه تمام تسلم ايدك في هوت شورت ورينا الصوره برده بعد اذنك كده يا معتز بص ادي صورته ده ب 45 جنيه هوت شورت بالطب بتاعه ركزوا في العروض معانا كل ده على 45 جنيه ادي الطب حلو ده ساده في الهوت شورت بتاعه ب 45 جنيه في المطبوع بتاعه مكتوب عليه انا الفراون تمام اهو ده الشورت 45 جنيه طقم كام تسلم ايدك تمام ده ديسكو حاول تمسك لنا القطعتين مع بعض ده ب 45 جنيه ده ببلاش حلو دي ده ديسكو يا جماعه ب 45 جنيه عايز اقول لكم تشكيله ال 45 كتير قوي يعني ده بيتربط ده يلبس اي مقاس بقى عشان بيتربط يلبس اي مقاس بصوا كده خدوا سكرين ده قطعتين اهو يا جماعه قطعتين لانجري ب 45 جنيه طب بالهوت شورت بتاعه حلو ده على 45 جنيه ده ديسكو يلبس اي مقاس لانه بيتربط من الظهر تمام ورينا صوره بصوا كده برده هوت شورت ب 45 جنيه حلو ده شورت اهو مسكنا الطب معاه ما ينفعش يا معتز بصوا كده هات لنا الشورت جنبه حتى كده ياخدوا عليه سكرين ده طقم كامل اهو يا جماعه تسلم ايدك ايوه كده بصوا العرض حلو والله العظيم تحفه ده النهارده ب 45 جنيه طقم كامل تسلم تمام بص دي برده ب 45 جنيه ده برده زبده حلو ده حلو جدا ده على 45 جنيه برده زبده يا جماعه ب 45 يلبس عرايس وشكله حلو ويبان في اللبس اوضح تمام نيجي معانا برده للشغل ده ده على تايجر بالجنب طول وجنب قصير جنب طول وجنب ب 45 جنيه حلو على 45 حلو ده نفس الصوره ب 45 جنيه يا جماعه تايجر ياما او يلبس برده من الصغير ب 45 شايفاه بص تمام تسلم ايدك على 45 جنيه حلوه الحته دي تايجر ياما طويله وياما قصيره هذا كده برده بصوا ده برده 45 جنيه برده اي موديل الوانه وفي حاجات بتبقى اللون اللي على الصوره بس كل ده معانا ب 45 جنيه لانجري زبده يا جماعه ب 45 جنيه حلو تمام تسلم العروض حلوه النهارده قوي ده اسود اهو يا جماعه ب 45 برده الصوره بقى مش هتبان معاك الحته دي طب والله حلوه بص خدوا سكرين ده النهارده ب 45 جنيه ده يعتبر زي نص لوكس حلو قوي بجوبير ب 45 جنيه ده حاجه هوت شورت زي كده ده هوت شورت برده 45 ده الشورت تايجر تمام واجي الحته الثانيه بتاعته ايوه خليه جنبه عادي كده بصوا ده ب 45 جنيه هوت شورت بالطب ب 45 تسلم تمام ده كاش منقط ب 45 جنيه ركزوا انا بقول لكم سعر كل قطعه يعتبر العرض كله 45 النهارده ولو في حاجات اغلى هقول لكم برده في اخر الفيديو حلو ده كتف وحمال كتف وحمال حلو تحفه بصوا الجمال ده النهارده ب 45 جنيه طب والله دي حلوه وزبده وشكلها شيك جدا على 45 تلبس برده عرايس تمام بص اللي جاي اول مره لسه نازله امبارح ده برده ب 45 جنيه هنشوفها برده معانا نفس الكشكشه اللي على الحماله ولا لا هي بصوا والله حلو ان هو 45 وتلاقي نفس الصوره هو الكاش فده حلو كل ده ب 45 جنيه دي جديده برده ولسه نازله بالوانها هنشوفها برده معانا احنا موجودين في القاهره العتبه بصوا دي برده ب 45 جنيه حلوه دي في القاهره العتبه يا جماعه عمارة بزرعه في وش جراش العتبه على طول الدور الثالث حلو قوي مكتب فوزي مصطفى كل ده ب 45 جنيه طب والله ممكن عروسه تيجي تشكل حبه حلوين ب 45 جنيه يعني تاخدي لك مثلا 10 قمصان ب 450 جنيه مش 8 قميص لوكس ده برده ب 45 جنيه حلو ده قطن في ناس بتعشق الاقطام برده خلي بالك الله حلو ده بصوا ده النهارده ب 45 ب 45 جنيه يا جماعه شكله شياكه نكمل مع بعض ده طقم بجيبه ب 45 جنيه جيبه بالطب ب 45 جنيه ازرق واسود الطب اللي بيختلف
لا حلو يلبس 2 اكس، حلو نفس الكلام اهو، تلبيس حلو والله، حلوه جدا لان الزبده بيمط اصلا. تمام، تسلم ايدك. على 45. اه ده كده برضه تصفيات، دي برضو ابيض ولا الوان؟ ابيض. ابيض بس. ربي الكوم، الخامه ديت مستورده. دي خامه مستورده. وحاسه بتلبس برضو. حلوه دي برضو. ده النهارده معانا على 45 جنيه. لانجلي يا جماعه ب 45 جنيه بيلبس بيمط. اه ما انا بقول لك الخامه دي بياخد بصم الجسم. تسلم ايدك. تمام. بصوا. دي كريزه قطعتين. ده بصوا كده ب 45 جنيه. يا بلاش والله العظيم تحفه. حلو. بصوا الاشكال. ده الطب اهو يا جماعه. حلو الطب بالجيبه بتاعته ولا بايه؟ اه. حلو. لا ومقاسه كبير خلي بالك. طب بجيبه ب 45 جنيه. تسلم ايديك. تمام. بصوا معانا ايه تاني؟ كل اشكال اللانجري. يمكن احنا مش جايبين الشغل كله برضه يا معتز. احنا جايبين لقطات بس كده تعرفكم بالمكان. حلوه دي. بصوا كده خدوا سكرين. استنى لنا بس. اللانجري ده ب 45 جنيه. لانجري زبده على 45 جنيه. اكتر من 1000 موديل يا جماعه هنا على 45 جنيه. طويل وقصير وجيبه وغيره كله ب 45 جنيه. بصوا اللي جاي برده حلو ده. ده برده ب 45 جنيه. ده زبده؟ بصوا كده. ده زبده ب 45 جنيه. شكله شيء. ما تنزلنا ايدك شويه يا معتز. على 45 جنيه. تسلم ايدك. تمام ب 45. برده الوان متاحه. تمام. ده برضو كريزه. الكريزه الواسع عشان مش ده الواسع شويه. ده كريزه هو واسع شويه. تمام. قصدك اوسع في المقاس ولا في النقشه؟ النقشه. والله حلو جدا. ده ب 45 جنيه. الكريزه ده قمر النهارده على 45. تمام. الكريزه برضو الجيبه بس موديل تاني. الجيبه موديل تاني. بص اهي قرب لي بس شويه ب 45 جنيه. تسلم ايديك. تمام. على 45. ده كريزه جيبه على 45. وفي تمام حلو قوي. تمام. ده الطب والجيبه بتاعته. طب والله شكله شيك ب 45 جنيه. بصوا كده. ده طب بالجيبه ب 45 جنيه. تسلم ايدك اهو الطقم على بعض. تمام. ورينا الصوره برضو. التايجرات عندك موديلات كتير قوي يعني. بصوا ده تايجر ب 45 جنيه. حلو. احنا عرضنا القصير والشورت والكيلو كله. تمام. بصوا كده. حلو ده. ده اكس ولا ايه؟ ورباط ده يلبس واستك كمان. بصوا حلو ب 45 جنيه. تحفه ده. تسلم ايدك على 45. بصوا معانا القلب ده برضو على 45 جنيه. انا عايز اقول لك عاجبني ان الشغل جوه هو نفس الصوره يعني مش بتلاقوا حاجه ثانيه. واستك متضهر وشغل فخامه والله العظيم. ده كله النهارده ب 45 جنيه. شكله شيك جدا على 45. العروسه هتيجي تتدلع هنا ب 45 جنيه. والرسومات اللي هي على الابيض دي نازله جديده سواء كريزه فراوله قلب اللي بيجي قدامكم بقى. بص ب 45 جنيه برضو. زبده برضو يا جماعه على 45 جنيه. حلو ب 45. تمام. دي اخر حاجه بقى دلوقتي اللي هنعرضهم. بس مش اخر حاجه في المكان. لا بصوا كل ده ب 45 برضو. تمام. استحاله المكان ما شاء الله اللهم بارك. انا عايزه بس على ما يفرد كل دي تشكيله يعني كل اللي في الارض ده 45. كل اللي حوالينا ده بصوا ده برضو معانا اهو. ده كاش ب 45 جنيه. يلبس معانا. حلو بياخد بصمه الجسم ب 45. تسلم ايدك. تمام. الناس بقى اللي عايزه شغل لوكس وده شغل لوكس محروق سعره النهارده. هنبيع على كام؟ على 80. ب 80 جنيه. حته قب كده ب 80 جنيه. طب والله خطير يا معتز. الوانها برضو موجوده. كل ده ب 80 جنيه. تلبس مقاسات برضو لانها بتمط ب 80. حلوه. تمام. في منها الوان. دي برضو على 80. كل ده ب 80 جنيه. دي على زبده. دي على تول اللي انتوا عايزينه. دي جديده دي. كلها فرافيش كده ب 80 جنيه. حلوه. برضو تلبس معانا 90 كيلو على 80. تمام. اللي هو بيلبس 3 اكس تقريبا. ودي برضو ب 80 جنيه. تمام. خدوا سكرين على اي حته انتوا عايزينها. عندنا شحن بقى بس من اول 12 قطعه. بصوا كل ده النهارده ب 80 جنيه. ابيض بس ولا الوان؟ لا الوان. الوان. حلو. ده برضو ب 80 جنيه. انا عايز اقول التل بيلبس عاده لانه بيمط اصلا بياخد بصم الجسم فبيمط معاك ويلبس مقاسات حلوه. وده اهو. ورينا الصوره برضو. ده بالبنش اللي فات. ده بالبنش. بصوا ده برضو ب 80 جنيه. الحاجات دي كانت اغلى من كده. عملها لكم عرض كلها ب 80. بصوا ده برضو حلو.
ده زبده على تل طبقتين على بعض جبير. على جبير، وده النهارده ب 80 جنيه 80. حلو الزبده ب 80 جنيه برضه يلبس معانا على 80. في برضه حاجه زي كده، حاجه ثانيه زي كده، ده كاش طويل مشجر، ده كاش طويل مشجر. تمشي عبايه شقه كاش بيتي، هي عبايه شقه ودي كام برضه؟ دي برضه 80. بصوا كده عبايه شقه زبده يا جماعه اهي ب 80 جنيه. تسلم ايدك، تمام على 80 حلو، بس تجيب ايه اكس لارج 2 اكس اغلبها. اه اخرها يا جماعه زي كده بمشد. بصوا كده ده بمشد معانا على 80 جنيه زبده. ابيض بس ولا الوان؟ الوان. حلو ده اللي هو الشداد اللي بيكشكش يا جماعه، ده النهارده معانا على 80. اه شدادين من الجنب بيكشكشوا، بيبينوا شكله اوضح كمان. حلو زي ما تحب تمام، عايزاه تسيبيه كده تمام زي ما انت عايزه. وكل ده النهارده ب 80 جنيه، ده قب على 80، ده برده مشد، ده برده مشد بس حماله ب 80 جنيه. ده حماله مشد ب 80. حلو ده تمام، كل ده ب 80 جنيه. تسلم ايدك على 80. حاجه زي كده بقى ايه، روشانه مفتح من كل جنب. بصوا ده برده ب 80 جنيه 80. عرايس حلو ده، يعني الناس اللي بتحب الفرافيش الكتير ده، ده برده اهو يا جماعه تمام. بصوا كده ده معانا النهارده على 80 جنيه، كلها قبات من البرو قب ومعاه البنش بتاعه ب 80 جنيه. حلو تمام. بصوا برده ده ب 80، ده ايه تول برده، عامل لكم عرض 80 حلو. الحاجات دي كان فيها حاجات اغلى من 80 بكتير، حاجات ب 130 و120 تمام. اعدلها لنا من الحماله ببان بقى، كل ده ب 80 جنيه النهارده. تسلم ايدك تمام على 80. حلو تمام، تسلم ايديك. كل ده ب 80 جنيه، ده بكام برضه؟ 80. كل ده ب 80. حلوه الحته دي على فكره، الاسود اللي على الصوره بتاعتها حلو قوي. خدوا سكرينات، كل ده لانجر عرايس على 80 جنيه بدل 130 و140 و100، كله ب 80 جنيه النهارده. تسلم ايدك على 80، حلوه ب 80 جنيه. بصوا دي برضو ب 80، عامة ب 150 جنيه. اه هي كانت ب 150، النهارده هيبقى لكم ب 80. برضو الوان ولا لسه بس؟ لا الوان كتير. الوان منها حلوه دي، كل ده النهارده على 80 جنيه. بس اللي هو يلبس ايه 2 اكس يا جماعه 3 اكس، وده اه البنش بتاعه كمان اهو، كل ده ب 80 تمام. واخر حاجه معانا في عرض ال 80، اخر حاجه في عرض ال 80. انا استحاله اجيب لكم الشغل كله، دي برده ب 80، لاني عايزين لنا يومين نعرض على ما نخلص لكم الشغل هنا. احنا بناخد بس ايه لقطات كده يا جماعه. بص ده برده حلو، ده برده على 80 جنيه. تسلم ايدك تمام ب 80. تسلم ايديك تمام. نيجي بقى لشغل العبايات، الشغل الفخامه، الحتة دي عظمه يا جماعه. دي ب 170 جنيه، عبايه نانسي على 170 جنيه، شكلها حلو قوي، ولا وبتاخد بصمه الجسم، حلوه دي تمام. تسلم ايدك. في ايه تاني معانا؟ ورينا الصوره برده يا معتز. دي بيجامه بيتي اهي ب 170 برده. كل الاسعار موجوده عندنا من 45 وانتوا طالعين، بدل الرقص، الرواب بتاعه العرايس حلوه، حلوه دي شعيرات على 170. بصوا برضو التيشيرت بتاعها وحلوه دي على 170 جنيه. تسلم ايدك تمام. ده كاش ولا ده ايه؟ ده عبايه حلوه، انا اول مره اشوف منها ب 140. دي الفراوله بقى، دي الفراوله تمام. مش حارمينكم الفاكهه كلها لسه بقى، الانواع الثانيه لسه على ما تنزل السوق. حلوه دي برضو، قلت لي دي 140 حلوه الزبده على 140. تلبس ايه؟ لا تجيب تمام ب 140 قطن يا جماعه على 140، وتقول هي ابيض بس، هي بتبقى لون واحد. اه ب 130 ده النهارده معانا ب 130 جنيه. ده لولي حلو ده، ده ب 130 جنيه لولي يا جماعه على 130. تسلم تمام. 190 جنيه طول زبده. 190؟ اه كده زبده. اه حلو، ده زبده طويل على 190 جنيه، حلوه الحته دي على فكره. والرباط بتاعه ستان، تسلم تمام. دي بجامه؟ دي بجيم بيتي برضه. بيتي آه شكلها ده بجيب كده، قلنا نطلع بس مقاسه كبير يعني، مقاسات خاصه دي يا جماعه. كام النهارده دي؟ ب 200 عشان بس المقاس تلاقيها، مقاساتها كبيره على 200، حتى البنطلون يلبس 90 بس التيشيرت. اه لا ما شاء الله تمام، تلبس كبير. تسلم. في ايه تاني معانا؟ الصوره يا معتز بعد اذنك. اه
بصوا كده، خدوا سكرين على الصوره. ده النهارده معانا على 170 جنيه برضو. ده ستان من الزبده، ده ستان والله حلو ب 170 جنيه ستان. تسلم. تمام. الوانه برضو كلها موجوده، الوانه كتير. تمام. ده كاش برضو على 170. الوان جديده بقى. خامته ايه؟ ده كاش ولا ده ايه؟ لا دي جيبه. ده طب بجيبه. حلو ب 170. بصي ده استك عامه، ده استك طبعا، بياخد برضو وضع جسم. قلت لي بكام؟ 170. 170 ده كاش، تعتبر جيبه بالطب على 170. حلوه وشكلها جديد وحلوه قوي على 170. الوانها كلها متاحه. ده ستان برضو. ها ده ب 270. ب 270 ستان. الناس اللي بتدور على الستانات موجوده عندنا برضو. يعني بدانا لكم شوفوا من 45، حاجات ب 80، حاجات ب 100 وكسور، لحد الستانات موجوده. قلت لي ب 200 وكام؟ 270. حلو ده على 270 ستان. والقب بتاعه البراء بتاعته قب. تسلم ايدك. تمام. حلو. ستان برضو ولا تل؟ ده 190 سواريه. ده السواريه ب 190 جنيه. هنشوفه برضو معاكم. ده الخامه اللي هي السواريه اهي، ده على 190 جنيه برضو. يلبس معاكم 3 اكس اللي هو 90، 85 90. حلو. تمام. بيجامه ولا ايه؟ بصوا كده، دي بيجامه اهي 170 جنيه. بيجامه قطعتين على 170 جنيه. ادي البنطلون بتاعها كريز. كل بيجامه مختلفه عن الثانيه، يعني ما صورناش بيجامه شكل الثانيه، مع انهم اغلبهم كريز والفراوله والحاجات دي، بس بصوا الكم هنا مختلف. تمام على 170. تسلم ايدك. تمام. نيجي على عبايات الزبده. العبايات الزبده والناس اللي بتعشق شغل عبايات الزبده في الشقه، دي فرزاتش اهي يا جماعه، زبده ب 200 جنيه. حلوه. تلبس قد ايه؟ تلبس معاك 90. تلبس 90 واكتر كمان. حلوه دي. تسلم ايدك. دي ب 200. تمام. بصوا شكل تاني اهو من الزبده. تمام. هنشوفها برده معانا. كام دي برده يا معتز؟ دي برده ب 200. بتقول لي الظهر فيه ايه؟ تمام. دي النهارده ب 200. الظهر استرس برده، شكلها حلو قوي دي، وبرده تلبس. تمام. بص العقرب يا جماعه. حلو. ده برج العظماء ده. ب 200 وكام؟ بس شكلها حلو. والله تحفه. دي النهارده معانا على 250 جنيه، شكلها شياكه وتلبس برضو، اللي هو 85 90 لو انت طويله، اللي هي دي، لان الزبده بتاعتها ثقيله ما فيهاش مط قوي، الزبده الخفيفه اللي بتمط جامد. العيون برضه دي ب 210. عايز اقول لك شويه عبايات زبده تحفه. والله بجد حلو قوي. عشان وقت الفيديو بس هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق. دي ب 210 اللي هي العيون الاسترس دي، والظهر بتاعها مفرغ بيتربك كده. حلوه على 210. تلبس برضو ايه 85 90 لو انت طويله. ركزوا معانا في العروض. حلوه دي. كام دي برضو؟ اكد لنا سعر. طيب 210 برضو. بس دي حلوه قوي على فكره، كرانيش وبتاع. ودي النهارده معانا على 210. استنى لي بقى، شكلها تحفه. بصوا عبايه زبده اهي ب 210. الشغل اللي بتلاقوه على الاونلاين ومش عارفين تجيبوه منين، النهارده دي ب 210. حاجه زي كده 210، شكلها حلو قوي على فكره. تسلم ايدك. تمام. بس اللي هي تلبس عرايس دي، مش تلبيس كبير، يعني 80 كده تبقى حلوه. نكمل زبده برده معانا. عبايات اللي هي زي كده في اللبس كام برده معتز؟ ب 200. تمام. الدوائر دي برضو شغل استرس اهي على 200 جنيه. تلبيس عرايس برضو يا جماعه دي على 200. تمام. نكمل مع بعض بدل. اي بدله بكام؟ 160 جنيه. ورينا كده ايه الجمال ده. طب والله انت مدلع. بصوا كده معانا، ركز. البدله دي النهارده ب 160. ينفع ترفع لنا الاثنين مع بعض ناخد سكرين؟ معلش هتعبك، عارفه ايدك وجعك. معلش. بصوا الجمال. طب والله حلوه، اعمل لكم مجهود اهو. دي النهارده معانا ب 160 جنيه بدله راس كامله، حلوه على 160 جنيه بالوانها برده يا معتز. الوانها موجوده. اي بدله ب 160. بصوا كده، دي برده النهارده ب 160 جنيه. حلوه تحفه. ولا وقب حاجه محترمه اهي. ادي القطعه الاولى ب 160 جنيه يا جماعه، وادي الجيبه بتاعتها. الشغل الهادي شويه برده. الهادي. هي كوينات وشكلها حلو. كل ده ب 160 جنيه بالقب بتاعها. حلوة على 160. عباية نانسي الأصلية برضو 160. 160. تمام. في منها الذهبي والفضي صح؟ تمام. اهي يا جماعة، دي برضو على 160 جنيه عباية نانسي. ما بتمطش قوي.
تمام، دي ما فيهاش لكرة قوي يا جماعه، على 160 جنيه. تسلم ايديك. عايز اقول لكم خلصت جوله النهارده من عند فوزي مصطفى، احنا موجودين في القاهره في العتبه في وش جراش العتبه على طول عماره بازار على الدور الثالث مكتب فوزي مصطفى، محدش يطلع مع سمسار، اطلعوا لوحدكم كده للدور الثالث، العنوان بالتفصيل هتلاقوه متصور وهينزل لكم في نهايه الفيديو، هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق والارقام موجوده طول عرض الفيديو على الشاشه. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، احنا واقفين دلوقتي قدام جراش العتبه ودي يافطه حامل المسك، هوريها لكم مطلع فوق كمان، واللي هناك ده كمان المسرح القومي، والشارع اللي بين الجراش والمسرح القومي ده اللي بنخرج منه من محطه مترو العتبه. اول ما نخرج هتلاقوا على طول المسرح القومي على اليمين والجراش وحامل المسك على الشمال. هندي دارنا على طول للجراش، هتلاقوا عماره بازار عادي اللي عملنا منها الجوله النهارده، وهنطلع مع بعض واوريكم كمان التصوير من فوق يا جماعه. هنمشي فين بقى؟ احنا هندخل هنا من السوق اللي انت شايفينه ده، زي ما انت شايفين هندخل ونحود اول ممر يمين وهطلع فوق برضو وهوريكم المكان. اول ما هنطلع فوق على طول هوريكم انا كنت واقفه فيه، انا بصور لكم من قلب عماره بازرعه، ده اقرب فيو اعرف اوريكم فيه الشارع والعلامات المميزه اللي توديكم لحد هناك. احنا واقفين دلوقتي في وش جراش العتبه على طول، قدامنا ده فتحه خير وحامل المسك، والشارع اللي في الوسط ده على طول بنخرج منه من محطه مترو العتبه، يعني هتركبوا من اي محطه مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه، هتخرجوا من الشارع اللي جنب الجراش وكمان جنبه من اليمه الثانيه، يعني هيبقى على يمينكم المسرح القومي اللي هعمل لكم عليه زوم زي ما انتوا شايفين كده، ده المسرح القومي. اول ما هتخرجوا على طول من الشارع بتاع محطه المترو هتلاقوا المسرح القومي ده على يمينكم، والجراش هنا على شمالكم، معايا عندنا حامل المسك وفتحه خير. بصوا زي ما انتوا شايفين كده احنا العماره اللي في وشها على طول، ولو وقفتوا هنا وسالتوا كمان فين عماره بازرعه هيقولوا لكم على طول، مشهوره جدا ومعروفه هناك. هنطلع مع بعض للدور الثالث عند مكتب فوزي مصطفى واشوفكم على خير.